انا طلعت حته قدامكم يا حبايبي، شايفين الهريسه بسم الله ما شاء الله متماسكه ومفروله وجميله ازاي معانا اهي، والسوا بتاعها جميل من تحت وشرب السكر بتاعها. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي يا حلوين، عاملين ايه؟ النهارده ان شاء الله من مطبخ منى هنعمل الهريسه الاسكندراني. هنسمي كده بسم الله ونبدا مع بعض. اول حاجه هنجيب حله فاضيه ونحط فيها كوبايه سكر ونص كمان، يعني كوبايه ونص سكر وكوبايه ونص لبن. بسم الله. ومعنا برضو كوبايه ونص سمنه اهي، بس هنشيل النص ده دلوقتي، هنحط بس دلوقتي الكوبايه. برضو رشه فانيليا اهي. معنا حوالي 3 معالق عسل جلوكوز، حوالي 3 معالق كده معايا. هنقلب بقى المكونات دي كلها على بعضها كده على النار عشان السكر يدوب والسمنه والعسل. هنحطها على النار هاديه كده ونقلبها بس ونشوفها مع بعض. هنا يا حبايبي الحاجات دابت مع بعضها كلها اهي، يا دوبك سخنت بس دوبنا السكر ودوبنا السمنه. هنسيبها بقى تبرد كده ونشوف هنعمل ايه مع بعض. هنا يا حبايبي معانا بقى المكونات الجافه مع بعضها. كيلو من سميد البسبوسه، هنحط عليه كوبايه بشر جوز هند، نص كوبايه دقيق، 3 معالق مليانين، ذره ملح، معلقه الا ربع بيكنج باودر. تمام كده. احنا نقلب بقى المكونات دي كلها كده مع بعضها كويس. يبقى الخطوه الاولى بنعمل الحاجه السايله الاول، مواد السايله الاول، وبعد كده بنعمل مواد الجافه مع بعضها ونسيب المواد السايله ايه تبرد شويه في ريحنا كده. ماشي. معانا بقى هنا ايه نص كوبايه سمنه، هناخد منها معلقه ونحطها في الصينيه اللي احنا هنحط فيها الهريسه. معلقه اهي كبيره كده، هنبقى نتني بيها الصينيه. وبقيه السمنه هنبس بيها المواد الجافه دي كلها مع بعضها كده. شايفين كده؟ كده بسينا المواد كلها الجافه كده مع بعضها اهي. هنركنها بقى في ريحنا كده ونشوف هنعمل ايه. تالت حاجه بقى معانا هنحضر الحشوه. معانا كوبايه جوز هند، نص زبيب او ازيد شويه من نص الزبيب، مكسرات مشكله، معلقه سمنه عشان تربط الحشوه ببعضها وما تفصلش معانا، معلقه عسل نحل برضو او عسل جلوكوز او عسل من السكر بتاع البسبوسه عشان المواد تربط مع بعضها كلها. نديها تقليبه كده. طبعا المكسرات حاجه مش اساسيه، زي ما انت عايزه المتوفر عندك بتحطيه. كده يا حبايبي احنا عملنا المكسرات على بعضها. شوف بقى الخطوه اللي بعد كده ايه هي. هنا يا حبايبي اهي معانا المواد الجافه اهي، المواد السايله بردت معانا اهي. هنفضيها بقى عليها. بسم الله، صلوا على رسول الله. هنقلب بقى الحاجه كده، مش عايزين تقليب كتير يعني، من تحت كده لفوق كده. تمام كده. هنقلب بقى بايدينا شويه كده تقليبتين وخلاص. بس كده. هشوف بقى هنعمل ايه. حبايبي قلبت الخليط، عايزين بقى نقسم الخليط كده بالنص كده. شايفينه كده؟ كده بالنص كده معانا اهو، تقريب كده يعني بالنص، عشان الحشوه نحطها في النص. وهننزل بقى بنص الخليط كده واحده واحده كده. نخلطها بقى كويس كده
حبايبي استوت معانا اهي خالص كده. هننزل بقى بالمكسرات. نوزع المكسرات كده بالراحه عليها كده بالتساوي. نضغط بقى عليها شويه كده عشان الحشوه ما تبقاش فاصله بينها، ثبتها شويه كده. ضغطه بسيطه بس كده بايدنا. تمام كده. هنحط بقى ايه بقيه الكميه كده واحده واحده كده. هنوزع بقيه الكميه بالراحه كده. نظبط كده. صلى رسول الله. يعني يا حبايبي زي ما انتم شايفين كده استوت خالص اهي، بقت سوا واحد كلها كده. صلوا على رسول الله. على فكرة الفرن والع بقاله 10 دقايق، عشان لازم تدخل في فرن سخن في الرف الوسطاني من تحت، ما تولعيش الشوايه الا في اخر 10 دقايق، ونار وسط عشان تاخد راحتها خالص. هنحط بقى شويه مكسرات كده على الوش اهو. هنوزع شويه مكسرات دول كده على الوش. نضغط بقى عليها ضغطه بسيطه كده، ضغطه بسيطه كده عشان ايه تنزل في الهريسه معانا. الفرن والع كده بقاله ربع ساعه كده. الشوايه مش والعه، في اخر 10 دقايق وندخلها الفرن ونشوف هنعمل ايه تاني مع بعض. دلوقتي بقى يا حبايبي هنعمل الشربات. معانا 3 كوبايات ونص سكر. سمي كده بسم الله. 3 كوبايات ونص سكر، ادي النص اهو، و3 ونص ميه. حاول نكب الميه على الحروف كده عشان السكر ما يطلعش ايه على حرف الحل. 3 ونص ميه و3 ونص سكر، وعصرة ليمونة، نص ليمونة معانا، ومعلقتين كبار عسل جلوكوز. نحط المكونات دي كلها على بعضها كده ونحطها على النار ونقلبها كده لحد ما تدوب على النار. ومن بعد ما تبدأ تغلي كده نعد 5 دقايق بالظبط وبعدين نطفي عليها. عمل البسبوسة وتطلع من الفرن، لان عايزين الشربات يكون سخن والبسبوسة تكون سخنة. نحطهم بقى على النار. هنا يا حبايبي الصينية قعدت ساعة في الفرن و10 دقايق تحت الشواية، وطلعت بالمنظر الجميل قدامكم ده اهي. طالعة سخنة اهي والشربات معايا سخن. هنسقيها بقى بالشربات كده. سمي بسم الله. هي حتى لو ناشفة شوية هنسقيها بالشربات ونغطيها ربع ساعة بس تطرى معانا وتبقى جميلة خالص. قعدت ساعة في الفرن من غير الشواية، وبعد كده تولع الشواية. الهريسة يا حبايبي اهي بردت خالص معانا وشربت السكر بتاعها. هنقطعها مع بعض كده ونشوف الجمال بتاعها.
يلا يا حبايبي نقطعها كده سوا ونشوفها عامله ايه. صلوا على رسول الله. بسم الله ما شاء الله، جميله خالص متماسكه معانا اهي. انا طلعت حته قدامكم يا حبايبي، شايفين الهريسه بسم الله ما شاء الله متماسكه ومفروله وجميله ازاي معانا اهي. والسوا بتاعها جميل من تحت وشرب السكر بتاعها ومفروله معانا اهي، مفروله وبسم الله ما شاء الله اهي جميله معانا اهي. جربوها بقى بنفس الطريقه وقولوا رايكم فيها ايه. ما تنسوش الاشتراك في القناه واللايك عشان يوصلكم كل جديد.